السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله جايبة لكم فكرة جديدة، فكرة جميلة جدا ومميزة وسهلة وبسيطة جدا في نفس الوقت. الفكرة بتاعتي زي ما احنا شايفين النهاردة هي الوردات البسيطة الجميلة السهلة دي. الوردات دي ممكن نكون منها حاجات كتير جدا، ممكن تكوني منها شال مثلث، شال مستطيل، تكوني منها خدادية، تكوني منها مفرش سرير أو بطانية بيبي وتعملي لها بطانة، بتكون سهلة جدا وجميلة وممكن تستخدمي فيها كمان بقايا الخيوط. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، لكن طبعا تقدري تستخدمي كل بقايا الخيوط الموجودة عندك، لكن على شرط ان هي تكون كلها متساوية في الحجم، وطبعا نفس حجم الإبرة اللي بنستخدمهم للخيط كله. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. الغرز اللي بنستخدمها في الزهرة أو في الوردة بتاعتنا النهاردة هي غرزة السلسلة وغرزة الحشو فقط لا غير. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل دوت. داخل الحلقة بدخل بلف الخيط وبخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. هبتدي ارتفاع 7 سلسلة. عشان ارتفع سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما خلصت ال7 سلاسل هسيب ال6 طبعا اللي هم هيقابلوني دلوقتي، وهروح لأول واحدة اشتغلتها بدخل فيها وبلف الخيط وبخرج منها تاني من الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. كده كونت دائرة. داخل الدائرة دي هدخل وهشتغل 12 غرزة حشو. طيب ارتفاع الغرزة الحشو بيكون سلسلة واحدة بس، هرتفع سلسلة وهدخل داخل الدائرة بتاعتي اشتغل 12 غرزة حشو. ازاي بنشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل فراغ بتاعي اسحب الخيط والف واخرج بيه تاني، بقى معايا كده حلقتين الف خيط واخرج منهم 1 2. تاني بكرر معايا على الإبرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، اتبقى معايا حلقتين هلف خيط واخرج منهم. يبقى كده عندي 2 غرزة حشو، 3 4، وزي ما احنا شايفين خيط البداية بخليه معايا خلف السلاسل بحيث ان احنا نخفيه معانا. 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد ما خلصت 12 غرزة حشو بدخل فوق اول حرف في او اول ضلعين عندي موجودين لاول غرزة، بنزل كده من تحتهم واعمل غرزة منزلقة، اسحب الخيط من تحتهم من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. في نفس المكان اللي انا واقفة عنده هرتفع 15 سلسلة. بس طبعا انا عايزة اقول لكم على حاجة، لو احنا بنشبك في كل وردة فين، باخد من كل وردة 3 ورقات يعني 3 ضلوع وبشبكهم في الوردة التانية. هنا دلوقتي بالنسبة للوردة دي الوردة الاولى اللي انا عملتها، علشان اشبكها في التانية خدت منها 3 ضلوع. طيب وبعد كده لما نيجي نكون مربع دلوقتي عملت كمان واحدة واخدت منها كمان 3 ضلوع للزهرة التانية، وهكذا هتبصوا تلاقوا كمان في زهرة الناحية دي وفي زهرة الناحية دي في كل 3 ضلوع. يبقى احنا هنا فاضل لنا واحدة عشان نكون مربع صغير. هرتفع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. بعد ما ارتفعت 15 سلسلة بعد طبعا السلسلة بتاعتي، وبنزل تاني الفراغ اللي انا اشتغلت فيه الاولاني هو دوت، بروح للفراغ اللي بعده. زي ما احنا شايفين الفراغات الصغيرة دي هي اللي بننزل نشتغل ايه من تحتها. الفراغ الصغير ده هنزل وبيكون عندي على الابرة الضلعين الامامي والخلفي، بدخل الف الخيط واسحب واخرج تاني من تحتهم ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة بغرزة منزلقة. كده عملنا او كولنا اول ورقة من ورقات الوردة بتاعتنا. هرتفع تاني 15 من نفس المكان اللي انا واقفه فيه 15 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. بعد شغلي وبنزل تاني بروح فين؟ انا مش بنزل بقى في نفس الفراغ اللي انا واقفه عنده، لا بروح للفراغ اللي بعده وبعمل غرزة منزلقة. 1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 12 13 14 15. وهندخل في الفراغ اللي بعده، يعني انا اشتغلت هنا هدخل في اللي بعده اعمل غرزة منزلقة. طيب انا كده عملت معاكم 3 ضلوع او 3 ورقات من الوردة بدون تشبيك، عملناهم كده بشكل ايه طبيعي، لان احنا اول وردة بنشغلها بنشغل كل الورقات بتوعنا اللي هما ال 12 بالشكل دوت لغاية الاخر. طيب لما نيجي نشبك في وردة تانية او في اي يعني مجموعة وردات حواليها، هرتفع 7 بس من السلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. طيب انا كده ارتفعت 7، المفروض ان انا كمان فاضل لي كمان 8، يعني هنقول 7 على اليمين و7 على اليسار، وهيتبقى لنا واحدة. الواحدة دي هي اللي بنشبك بيها في الضلوع اللي في الوردة المقابلة ليه. هجيب اي وردة بقى انا محتاجة ان انا اشبك فيها، وليكن اللون البينك ده. الخيط بتاعي بيكون من فوق، هرفع الشغل بتاعي كده، ده كده وش الوردة يا بنات. هاجي من تحتها هرفع الضلوع بتاعتي بالشكل ده، وده ظهر الوردة. هنزل من تحت ظهر الوردة في الضلع اللي انا هشبك فيه او في الورقة اللي هشبك فيها، هدخل بالشكل ده في السلاسل بتاعتي من تحت كده، هسحب الخيط وهخرج من تحتها تاني. بقى عندي على الابرة كده حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم كده، كونت غرزة حشو. ونفس المكان عندي هنا اداني نفس الفراغ اللي كان طبعا مكان السلسلة رقم 8. بعد ما اشتغلت غرزة الحشو دي او شبكت في الضلع الخلفي اللي ورايا ده، هرتفع كمان 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. وهروح فين؟ هنزل بقى تاني في الوردة اللي انا بكملها في الفراغ اللي بعد اللي انا شغالة فيه. يعني انا اشتغلت في الفراغ دوت اول ما طلعت ال7 سلاسل بتوعي، هروح بقى للفراغ بتاعي التاني، هلف الخيط واخرج من تحته، من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. طيب انا كده شبكت ضلع واحد بس. المفروض ان انا زي ما قلت لكم كل وردة بشبكها في الوردة المقابلة ليها ب3 ضلوع. تاني هرتفع 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما ارتفعنا 7 سلسلة هروح بقى للوردة التانية هي بتاعتي، فاضل لي هنا كمان ايه ضلعين. هروح للضلع التاني من تحت كده، بنزل من تحت السلاسل زي ما احنا شايفين، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم بالشكل دوت كده. خلاص عملنا غرزة حشو وشبكنا في الضلع التاني من الوردة التانية. هرتفع كمان 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. ونروح فين؟ في الفراغ اللي بعد اللي احنا كنا شغالينه اهو، وغرزة منزلقة كمان، 1 2 3 4 5 6 7. وبص الاقي نفسي اخدت تالت ضلع من الوردة اللي احنا بنشبك فيها. يعني بالنسبة للوردة دي خلاص مش هشبك في الوردة اللي باللون اللي هو التركواز تاني، واشغل غرزة حشو. وبعد كده 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. وارجع تاني للزهرة بتاعتي هي، وهدخل في الفراغ اللي بعده وبعمل ايه غرزة منزلقة. قبل ما نكمل نشوف بس شغلنا شكله ايه على الطبيعة بالشكل ده اهو. بصوا كل 3 ورقات بيشبكوا في زهرة. طيب احنا كده عملنا 3، المفروض انهم هيتشبكوا في وردة تانية من تحت، وانا المفروض ان انا بقى ايه في المكان دوت، يعني المفروض اشبك هنا وهنا وهنا كمان. يبقى انا كده عملت 1 2 3 4 5 6، واللي جايين 3 يبقى 9. يبقى فاضل لنا مجموعة كمان ايه بس بعد ما نخلص تشبيك الزهرة رقم 4 ورقم 2 بالنسبة لي في التشبيك. طيب ارجع تاني، 1 2 3 4 5 6 7. وهروح فين بقى يا بنات؟ هاخد بقى الزهرة اللي المفروض هشبكها، الخيط بتاعي من فوق، وببتدي اجيب اول ضلع هنشبك فيه. انا كده من تحت من خلف الشغل بدخل وبلف الخيط وبخرج، وبلاقي عندي حلقتين على الابرة، بلف الخيط واخرج منهم كده، بكون عملت غرزة حشو.
ارجع تاني 1 2 3 4 5 6 7. يعني انا لو بشغل الضلع كامل بشغل 15 غرزة مباشرة، لكن لو بشبك في وردة تانية بشغل 7 وبعد كده بعمل غرزة حشو وبعد كده بشغل 7 كمان. ومكان غرزة الحشو بيكون مكان السلسلة اللي هي طبعا بتكون في المنتصف اللي هي رقم 13، عفوا السلسلة رقم 8. بدخل في الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج كمان من الحلقة اللي عندي على الابرة. تاني بكرر 1 2 3 4 5 6 7. وهنروح فين؟ هروح للضلع اللي بعده اللي انا بشبك فيه اهو. بنزل من تحت كده واسحب الخيط بتاعي واخرج والف الخيط واخرج من حلقتين كده. دوت الفراغ اللي هو مكان السلسلة رقم 8. بعد كده هكمل بقى 9 10 11 12 13 14 15 وهم 7 سلسلة. هروح للفراغ، انا كنت شغالة هنا، هروح للفراغ اللي بعده بعمل غرزة منزلقة كده. فاضل لي كمان ضلع هنا في الوردة دي. 1 2 3 4 5 6 7. واخر ضلع بنشبك فيه في الزهرة دي اهو، تالت ضلع لينا. وارجع تاني اكمل 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7. وبنزل بعمل غرزة منزلقة كده. فاضل لي 3 من الورقات، يعني انا عندي كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. نكمل بقى 3 كمان. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. وبنزل في الفراغ اللي بعده وبعمل غرزة منزلقة كمان 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. الفراغ اللي بعده منزلقة. اخر 15 معانا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. وهدخل في اخر فراغ عندي وبعمل غرزة منزلقة. الحلقة الموجودة بسحب الخيط منها بالشكل ده وببتدي اقص واعمل ايه تنظيف للشغل بتاعي. بظبط كل الضلوع بتاعت الوردة بتاعي زي ما احنا شايفين. وطبعا الضلوع كلها هتتساوى لما نشبك كل الوردات ايه مع بعضها، تعملي كمية اكبر وتشبكي كمية اكبر من الوردات مع بعضها بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. كده كونا شكل مربع بنفس الطريقة دي زي ما احنا شايفين بالزهرات بتاعتنا اهو. ولو حابين كمان ان بعض الزهرات تكون مشتركة مع بعضها في التشبيك مفيش مشكلة، لكن هي طبعا طريقتنا في الزهرات بتاعتنا بتكون دي طريقة التشبيك بتاعتنا. عدد الضلوع اللي بنشبك فيها في كل وردة بيكونوا 3 ما بين كل وردة والوردة التانية. بتقدري تجمعي مجموعة كبيرة جدا من الزهور، بتعملي منها حاجات كتير جدا زي ما قلت لكم. تقدري تعملي منها مفرش، تقدري تعملي منها شال، تقدري تعملي منها كوفية، تقدري تعملي منها حاجات كتير جدا. طبعا محتاج ان انت تقعدي بقى تتفنني مع نفسك في ايه ممكن تستخدمي الزهرة بتاعتنا النهاردة. دي كانت الفكرة بتاعتي النهاردة، فكرة سهلة وبسيطة لكن جميلة في نفس الوقت، واتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم في الفيديو فضلا ليس امرا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.